محروقه، علاش تهضر عليا كل، يعني قلبك عامر من جهتي. لا، ما يمكنش شي واحد يكون فيه الاخر في ال niveau يكون قلبو عامر من جهته، مستحيل هذه، امسح. اش مني باش من niveau فايتني مثلا؟ غير في stream، خلينا في حنا في stream، باغي تدوي في شي حاجة اخرى دوي في شي حاجة اخرى. واش ما فراسك انا بغيت نفوتك في ال niveau، انا ساعة نطلع ونبدا نضحى على بنادم في تيك توك ونسبهم ونقول لهم حياتكم بيا. لا لا لا، ونجمع الجوقه ونسب بنادم. لا والله ما تقد، شحال من مرة بغيت. لا ساهله ساهله والله، لا سهلة. لا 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 غلط. دابا هنا فين تجي اللعيبة تاع 6 شهور امي وكذا، تبدلت انا، تبدلت انا، تبدلت انا، سمحت في بزاف. لا اسمع، لا لا لا، ولكن ماشي الخاطر. ماشي الخاطر، على حساب الوالدين و l'entourage ديالي. ماشي الخاطر، ولكن اخويا الا درنا دوك الزبايل اللي درتي حتى انا ما بقيتش نستريمي. ناري ناري ناري، شكون تيدوي؟ ناري شكون تيدوي على الزبايل؟ ناري شكون اللي تيدوي؟ اغلاطنا واغلاط، نشوفوا اغلاطنا واغلاطك. خويا الياس، واش ما فراسك انت راه بقات لك حاجة وحده على الهاتريك اللي تيدوي على الزبايل؟ انا راه انسان نقي، انا وقفت تما راه ماشي عرفونيش. مرحبا مرحبا، ولا شوف فيديو بديتي تقول قربتي الهاتريك، قربتي، شوف الياس. ماما وبابا بيتجوزيه وهذيك الهضرة قديم. لا تعاود من هاتريك تاع ولا شي حاجه. لا ما تخافش، انا فاهمك. انا شو ما تهضرش على الزبايل حيت انت هو اكبر واحد زبله. déclaration عندك شي دليل؟ عندك شي عندك شي دليل؟ عندك شي دليل ديكلاريت بيك؟ لا، انا هاد الهاتريك هذا قلت لك واش بغيت تجيب لي هاتريك زعما déclaration؟ انا نجيبها لك. واش صحابك انا معمر بك راسي؟ انا اليوم عطيتك، انا شوف، انا اليوم جاوبتك على داك الشيء اللي قلتي البارح. وايلي او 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 او. طلعتي مع البارح ما جبتينيش. ما تكذبش، ما تكذبش، ما تكذبش، ما تكذبش، ما تكذبش. دخلنا شنا ال live ديالك، دخلنا طلينا على ذاك ال live ديالك راه شي ساعتين وانت غير. نقول لك واحد القضيه، واش قابل نستريمي ليك الهضرة اللي كنتي تقول البارح؟ نسيت، كنتي واكل معاه. لا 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 لا، ماشي هكاك، كنبغيش نشوف راسي انا نهائيا، interdit نشوف راسي، ما نشوفش راسي احمد اناس. وقول لي ما نشوفش راسي كنستريمي. شوفوني تنشرب من القرعة زعما كذا، تشرب مستريسي، هذاك stress تاعك، داك الحقد تتبرد كيما انا فاش تنشرب. قرعه عامر، انا راه الساعة قرعه عامر، ترى بيدو كتخوي. انا راه مستريمي 4 السوايع، انا مستريمي 4 السوايع، انا مستريمي 4 السوايع. لا يا الصبري فاش يشرب قرعه، الصبري فاش يشرب قرعه حقود، وانت فاش تشربها ماشي حقود. لا كتكمل وانت راه ترى واحد الطريقه. ترى انا ساكن في مراكش سخونه، فين الصهد خصني نشرب. اش بغيتيني ما نشربش نموت بالعطش؟ قنعتيني. عندك اللي كاين. قول لي نطلق لك البحث اخر، نقول لك البارح. لا لا، باقي ما تنسولش، انا سولتك سؤال. لا لا، قلت لك انا ما كنبغيش نشوف راسي. انا شوف، انا سولتك سؤال واحد، انا نسولك علاش انا تنساك وانت تتبدا تذكرني، فهمتيني؟ وبدا تجبدني وتجبد لي امي وتجبد لي داكشي اللي درت قديم، علما على انه انا الفيديوهات تاعي القدام. قلت الناس لي فيديوهات. المهم اسمع اسمع، خليني نكمل، ما تقاطعنيش باش يكون حوار، باش يكون حوار، باش يكون لا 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 لا. انت باغي تلعب على كليبات، انت باغي تلعب على كليبات وديكلاراسيوات وبلانات، فهمتي؟ لا كانت شي حاجة خاصها توقف. نوقفوها. تتبكى على الشاط ديك، انا فين بين ديكلاري بك انا؟ انت الشاط انا تنعرفك انا عامين، تنعرفك عامين، تنعرفك عامين، نكون بين ديكلاري، كون ديكلاري، اش بين ديكلاري بك؟ انا قادر نيك في ال live. علاش بين واش بينا نديكلاري؟ واش بغيت نديكلاري بواحد كل مرة تنعطي على راك شفتي كلشي. علاش بين ديكلاري بك؟ اش الربح؟ عقلتي نهار عيطت فاروق live، فاروق live بديتي تبكي عليه، هو عيط لي فاروق قال لي راه الدري واصل لواحد l'état غينتحر. عيط على فاروق دابا كنتي راجل بغيتو ياكد هاد الهضرة هادي، عيط عليه. ما غيقدرش، ما يقدرش والله، ما يقدر ياكدها، والله ما يقدر ياكدها، والله ما يقدر ياكدها. غريب. وشوف شوف، وكون قسم لك فمي بالله، كون قسم لك فمي بالله، انت فيك هاد اللعيبة ديال كتصوني بنادم. لا انت فيك هاد اللعبة ديال تقسم بالله وما تديرهاش تاع الدراري، اقسم بالله غادي نطفي ال live ونمشي نضرب جوج ركعات، نمشي نصلي الفجر. وكن قسم فمي بالله حتى فاروق عيط ليا قال لي عرفتي دابا انت داير بحال دوك الشلابيه اللي تيكون عندهم الحانوت، وفاش يبيع لك شي يحلف لك بالله باش يقنعك تشري ديك اللعيبة. راه اللي تيق في هضرته ما تيحلفش، بلا ما تحلف، بلا ما تحلف. بصح. شوف، وحنا شوف، لا الصعيبه هي تكذب، لا الصعيبه اخويا هي تكذب على بنادم، اما السهلة هو الدليل. اما انا ما كذبتش، انا ما كذبتش، ما صعيباش. واجب لينا فاروق يقول هضره، قالها فاروق نقول لك اعترف بها، جيب فاروق يقول هضره. دابا المشكل اللي عندي هو ما كنسكرينيش داك الشيء، خصني نولي نصور بحال نهار عمر عاوتاني كان عندي في رمضان فاطر عندي هنا. اييه. وحدايا هذه راه حدايا وكنسمع فيه عمر يقول لي هذوك داير في سوفي داروا فيها راه نديرو. طلع علينا عمر تا هو يقول هاد الهضرة، تتهضر بفم عباد الله، طلع بنا نسمعوا بهاد الدراري كلهم يسمعوا، طلع لنا. لا صاحبي والله العظيم ما كنطيحوا في هاد المشاكل، اقسم بالله. والله العظيم انا ما كبيدق، ما كبيدق، ما كبيدق اصاحبي، ما كبيدق، ما كنبيدق صراحة. تنتحدثوا بالرجوله، تنتحداك انا كنت راجل سلطوك النظاظر، بغيت نشوف في عينيك تتقول هاد الهضرة. ما يمكنش احمد، انا من 2021 ما حيدتهم، نحيدهم دابا، هادي راه ما كاينش. وراه انا فاش كنت نخسر الهضرة قبل منك درت نظاظر قبل منك وحيدتهم عادي، ما عنديش المشكل. ولكن انا راه عندي انطلاقة زعما ديال الافكار ديالي بديتها من الشيخ كشك. ملي بديت في 2021 راه كاع ما مشيت مثلا، ماشي على كدي احمد، كاع ما لحست قضيب ملون وكاع ما مشيت قلت هادي لا، يعني فضحت، عرفتي شنو هي تفضح؟ واحد شي حاجة ديال العائلة تخرج تفضحها وتقول لي ما درتش هادشي. انا شوف فاش تسالي خليني ندوي بالرجوله. انا باقي ما بديتش، انا باقي تما ما بديتش. لا، يدوي باش ما يقولوش راه ناقص لك الصوت، شي حاجة يجي ما ناقص لك الصوت. اه bravo bravo. قلت لك انا خويا احمد بديت درت نضاضر. لا، خاصك اصلا تقول لي علاش تجبدني ديما في كل stream عندك، اش اللي بغيت نعرف. نرجعوا عاوتاني، مش كل stream كنجبدك اصاحبي. وهاني باح جبدتيني، انا ما ستريميتش البارح. كل stream البارح قلتي ماشي في كل stream. وراه هي البارح كل stream، شنو هي هذيك؟ نعاود نجبد لك stream اخر ديما تتنبر عليا، تدق عليا، ياك واصل. واش ما قالت ما عندك السفل، ما عندك السفل، علاش قلتي هذه ما عندك السفل؟ والله الا عندي، شوف ريت الكروج والله انا ريت، انا ما تناكلش المعالق، انا تنطلع طبيعي مع كل stream اصاحبي. راه انت اللي تدير هذاك الشيء باش تهضر، هذاك الشيء تيهضرك. الحمد لله. الله الحمد لله، اللهم لك الحمد. لا داك الشيء لا، حنا ضد المخدرات ولكن عقلية ديغو. اه OK. حنا ضد هذاك الشيء. يلا سول انت اخويا احمد، خليك تدوي. لا راه سولتك باقي ما جاوبتينيش، علاش تذكرني في كل stream؟ راه قلت لك حد. دابا انت في لا باقي جبد، شوف جبدني، mais انا جبدتيني انا ما بقيتش ما تبقاش تجبدني. حيت عشيري انا شوف دابا انت نقول لك، دابا انت عايش في واحد الوسخ وبغيت تجرني معاك داك الوسخ، انا تنقيت الحمد لله. لا ولا انت راه عايش راسي، ما عايش في الوسخ، انا كنسد ليا بيتي انا. دابا باش تعرف واحد القضية، دابا باش نشرح لك واحد اللعيبه، دابا انت عرفتيني. انت غتشرح لي انا، انت غتشرح لي. على ماك شكون انت؟ ما شرح لكش. انت يا ولد الكيد غتشرح لي انا نصبك. دابا نقول لك واحد القضية. ولكن لزم حدودك. دابا راه دابا غادي معاك مزيان، واخا زيد. محترمك، ولكن باش تقول لي تشرح لك ما نقولش. دابا انت تتعيب ولد الكيد، تخيل معايا دابا انت عندك شي واحد في الشاط با كيد، با كيد. لا انا ولد الكيد ما قصدتش بها. ما قصدت انا ولد الكيد، ما قصدتش بها ولد الكيد. دابا كيد، دابا ولد الكيد معيور، دابا واحد انسان با كيد تيخدم. لا حاشا، لا حاشا، عرفتي خدمة شريفه صراحة انت ما تتقلقاتك. حيت انا با ماشي كيد، انا با تيخدم في centre d'appel. انت تكذب لي صافي، centre d'appel راه عيب من المهم تيجيبها حالات بالرجوله. وقلت لك دابا زعما تكون زعما عادي، علاش تقول لي راه عايب ماشي عايب؟ انت قول لي انا باش يخدم. لا علاش ساكت انا على الوالد؟ واش حيت كاينين centre d'appel وعنده موتور وعنده swing؟ اسمع اسمع. centre d'appel وعنده swing. المهم اسمع اسمع اسمع. واش كاين شي واحد كيخدم في centre d'appel عنده سوينغو؟ ياك ديما كنتي كتقول بابا عنده swing وها هي ال swing ديال با. واش كاين شي شوف انا نقول لك واحد القضيه. لا انت كذاب اصاحبي، انت واحد الياس الياس الياس، الله يجازيك بخير. احمد. شوف اسمع اسمع، كيما تعيط علي احمد، كيما تعيط علي احمد تنعيط علي الياس. نكمل لك والله الا شوف الحوار. بنتي لي الحوار. انت شوف تقنس ديال بحال هكا كي موالف تدير. داخ داخ. وشوف شوف. واش متاكد باباك خدام centre d'appel؟ واش فين الوليد انا خدمت تيقنع شريف، خدمة شريفه. ما ال swing؟ تمشي بال swing. فيها عيب. فين هو المشكل؟ عيب بنادم يمشي، عيب بنادم يمشي في ال swing. شوف ما كاين حتى خدمة عيب وما كاين حتى مشي. لا كاينه خدمة عيب، كاينه خدمة عيب. ولد الكيد، ولد الكيد، ولد الكيد. لا حاشا، لا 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 لا، الكيد خدمة شريفه. وعلى بيتك وعلى بيتك وعلى لا لا ما فهم وليت. تتبكى على الشاط، تتبكى على الشاط فصول. دابا عرفتي باش تعرف راسك بيدك تتسب وتنعطيك contre-attaque وتتضحى على بنادم هو بيدير ليا ما بغيتينيش نجي لك سكت، ما بغيتيش نجي لك سكت. ولد الكيد. شرف لي نكون. والله واخا تقول والله واخا تقول لي الوالد ديالك كيسوق الطيارة ونطلع معاه في الطيارة ويدير ويهبطني في شي دولة ويجيبني ونرجع ونبقى نقول لك ولد الكيد. شرف لي با يكون كيد. صافي. حيت كاينه واحد حاجة سميتها ال touristes، ودوك ال touristes تيجيو تيخصهم guide باش يگيدو. ما اوه اوه شي حاجة عظيمه، وبلادنا راه الحمد لله راه غادا متطورة في هذا الشيء ديال السياحة، راه شي حاجة زوينة وعظيمه، ولكن راه ماشي اي guide زوينة باش تفهم. واحد الشيء. كاين اللي كيمشي. لا راه حنا كنشوفوا في مواقع التواصل الاجتماعي. شي باش تعرفك انت انسان ضعيف ومبيد قوم تقوب. انا تندوي عليك انت وانت تتجبد ليا با وتتمشي لعائلتي، فهمتي؟ ما جبتش لك دابا. انت قلتي لي بان الاب ديالك كاع ما guide، انا قلت لك صافي اسمح لي، قلتي لي centre d'appel، قلت لك دابا تخيل معايا دابا انت شي واحد تيتفرج فيك وباه guide كيجي يحس بهذا الهضرة. في راسي انت كنتفرج في راسي، انا ما كنتفرج. بيضحكنا، ما تضحكنيش انا والله يا خويا، والله عارف ما نضحكش. شوف باش يكون، شوف انا نقول لك دابا، شوف انا دابا بكيت، انت راه بكيتي امك في التلفازه. تصور معايا، بكيتي امك، بكيتي امك وشرف ليا امام المغاربة، شرف ليك وشرف ليا، شرف ليا باش امي تبكي عليا وطحنت. علاش؟ حيت كنت غادي للحبس الجناية، انت ما تعرفش هذا الشيء. حيت ما تنديرش هذاك الشيء حيت ياك، واخا تكون واخا ما عرفتش تكون عرفتي 6 شهور، واخا تكون نتنياهو وامة نتنياهو تكون فلسطينية و6 شهور اصاحبي تقول لي ديك اللعيبة ديال وقف الحرب، تعرف شنو هي اصاحبي؟ تخيل معايا انت هربان، وتخيل معايا انت هربان من الحبس 7 شهور recherche، كيفاش تكون امك؟ لا ما كنتش هربان، كنت في الدار، كنت في الدار اقسم بالله ما هربتش شي بلاصة. كنت الشبكة تعيب الغربال ديك الصباح، ديك الصباح اش طرا؟ زعزعتي. حتى شي كمل. داك الصباح ناطر المشكل، مشيت لكازا موهت وجيت ولا بقيت في الدار اخويا، بقيت. ولكن مسكينه امك، ولكن امك بزاف عليها تبكيها في التلفازه 7 شهور وانت وحداها، وعاوتاني في السجن وفي الزيارة، ولكن كتبقى امك. ولكن ما نخرجوش نقولوا بان بيت الزوجية كنت كنسمع بابا كيدير ماما، ما قلتش هادشي. انا امتى قلتو البارح والله، واخا تقولوا مني كانت عندك 4 شهور. دابا سيدي الا مشينا بال logique ديالك بانه كاع داكشي اللي كنت ندير قبل ما نتبدل ما جيش زعما ما جيش يسامح لي عليه. انت ماشي انت ما تغلطش كل نهار، ماشي زعما تضربني بالقديم. داك فيديو بزاف، داك فيديو واخا ضربني 30 عام، ضربني. شوف غنسولك واحد السؤال مباشر، تقدر تضربني بالجديد؟ وراه البارح اصاحبي، راه البارح ضربناك بالجديد. اش ضربتيني البارح؟ انا البارح سمعت امك راه عندك تطفي عليك ال PC وتتقول لك يا الملقط، هادشي اللي سمعت. لا داوي على البارح. OK. لا mais انا تنقول لك جبد ليا فاش حبست خسرت الهضرة وقلت الناس سمحوا لي على داك الشيء درت غلط، جبد ليا شي حاجة خايبة درتها مع ديك الحين. هذيك الساعة طلعات عليك الباره، طلعات عليك الباره، فهمتي؟ قال ما بقيتي ما صاحبي تلفتي، طلعات وليتي كتشوف كينغز ليغ، كتشوف بيكي، كتشوف زيدان، صافي دمرتي، فهمتي؟ وليتي باغي تدخل مع الزيتونه. نهضروا في واحد الموضوع، نسولك نقول لك واحد القضية، تعاود تسول. وصلتي معايا 5 اسئلة، انا باقي ما قلت والو. دابا تهضر على كينغز ليغ، علاش ثاني contrat فيها exclusivité وما عاونتيش فاروق والدراري؟ عاونتي فاروق؟ تقدر، ما انا هرقاوي، تقدر تشرح لي بالعربية؟ قلت لك اسيدي نعطيك واحد اللعيبة، فهمتيني؟ دابا انت قلتي للدراري كنت انا في الرشاد البرنوصي ولعبتي الكره وانسان تبارك الله عامر بيوتا 400 بيت 500 بيت، وقلتي ما عطاونيش فرصة. علاش انت فاش جاتك الفرصة تولي رئيس ما تمشيش تهز العزاوه من الحومات وتعطي فرصة للشباب اللي انت كنتي براسك شاب جاتك الفرصة؟ بغيتي تجي لولا الظروف، التعاطف، المغاربة الحنان، بوصوفه، المغاربة، المغرب، الارقام تيطلعوا، ما تعاونش الشباب، جاتك فرصة تخرج بنادم كيما انت كنتي ضايع. علاش نعاون الشباب اخويا احمد؟ فاش نعاونهم مثلا؟ فاش نعاونهم؟ تجي دراري ما معروفينش وعاونهم، كبر بهم هذوك دابا هذوك فراقي اللي في البرازيل، كيفاش هذوك فراقي اللي في البرازيل وفراقي ديال اوكرانيا وديال اسبانيا، صحابهم الدين بنادم من الدروب، عندهم بطولات ديالهم، ولكن صحابهم تيجيبوا بوصوفه وتيجيبوا نبيل درار. احنا ما عندناش بطوله ودينا هذوك ما درنا والو. مني غادي تجيب دراري من مثلا من الدروبه كي غدير احمد؟ عرفتي دابا، عرفتي راه انت تتجي العاطفة تتهضر على الفرصة، وفاش جاتك انت الفرصة تبدل واحد الحاجة فكرتي في راسك. صاحبي انا ماشي قادر صاحبي، راه كينغز ليغ هذيك راه خاصك دي بنادم موجود. لا ماشي بالضرورة، راه المهم هو تستمتع باللحظة. تقدر دوك الدراري اللي ما معروفينش، شوف اسمع دوك الدراري اسمع لا شوف شي الدراري اللي ما معروفينش يصدقوا عليك على دراري معروفين وشي لعب وتعطيهم فرصة وانت وليتي زوين. عندك الحق. كينغز ليغ السعودية غندير هذه القضية ان شاء الله بجد الله. مزيان انسبيري مزيان. نقول لك واحد اللعيبة. اييه نعطيك انا سؤال واحد، اول سؤال. زيد سول، خذ راحتك. انت دابا يلا قلتي لي علاش ما كتعاونش الشباب وكتعاون، ياك؟ الزيتونه الفرقة اللي كانوا لاعبين فيها الشباب ولاد مراكش، تحياتي ليهم، ودرت عليهم réaction وكبرت بهم. alors كنت قلت لهم، alors شوف انت شوف انت قلتي لهم الكونغو وتضحك فيهم الدراري. كمل، تخليني نكمل. انا خليتك. علاش مني انت عيطوا لك وقالوا لك يلاه شي ستريمي معنا، انت وفاروق، علاش قلتي لهم خلصوني؟ انت ملي بغيت تكبر. انا نعاود نرجع لك لواحد انا نرجع لك، انا ما ترجعش، لا ما عندكش ما ترجع، كمل ليا. ودابا نصوني السيدة، دابا نصوني السيد، هادي نصوني لها. مرحبا. انا هادي حيت مهمة، هادي نصوني لها. OK. قلتي لي مخلصوني، وعلاش انا انا دابا جيت نقول شي هضره، انا راه كانوا شي 3 اللعابه ولا 4 راه خلصت عليهم لوطيل من جيبي. فاروق ما عرفتش، ماشي فاروق، حيت فاروق انا فاروق اللي عرفت طلع معاك وشريتي لي انكو معايا الصابيري ما الصابيري وبنعلن ليك وقلتي بيت دخلوا وقلتي شوف اسمع كون قلتي لي هذا غيقول لك راه دخلتي درتي. وشوف وقلتي ليه في ال live عرفتي، شوف قلتي ليه في ال live غنعاونك وتنتسناو خويا الياس يدخل ان شاء الله فاروق. قلتها ليه وقلت الناس صيفطوا ال message لهذوك وهذوك الناس ما بغاوش. حنا دابا باغي نخليوها الياس. انا مريض دابا. علاش ما بغاوش؟ حيت انت ثاني. واش كاين شي واحد بيبغي ستري؟ فاروق عنده مليون في يوتيوب، راك انت متقوب. وا صاحبي كيفاش ثاني؟ انا ما عرفتش الثاني انت اللي كدوي عليها، انا كدوي على الدراري. وشي شي بلاط مثلا كيك ولا كينغز ليغ ولا شي حاجة مثلا اللي فيها الناس، واش يقدر شي واحد في دوك الناس غينوض يفرض يقول لهم لا انت مغربي ما يجيش؟ ما يمكنش اصاحبي. شوف هاد اللعيبة، شوف من غيرها، والله شوف من غيرها. انا دابا جبت كينغز ليغ، ياك ولات كينغز ليغ مزيانه في المغرب. بصحتك، الله يسهل. غادي ديروا لي هذا ال plan كامل زعما. انا بين نديروا لك ال plan المغاربة حنا راقص بيكم ديك النهار، ديك النهار قرايتكم. انا شوف شي شهر ونص قرايتكم حيت ما قدرتوش توصلوا كينغز ليغ. شكون قال لك انا بغيت دابا بلاتي؟ شكون قال لك انا بغيت نوصل لكينغز ليغ؟ ما فهمتش. راه مشيتي لزيتونه ديك النهار، ضربتي راه زيتونه راه عندي message، هو قال لي اجي بيدوي معايا. من وراها قلتي لي ما راه خلصوني. وقلت فانا قلت لهم خلصوني، ما نحكاش ما يخلصونيش، عيب ماني تنمخر. ياك يا الشعب هذوك ولاد مراكش، علاش باغي من عندهم فلوس دوك ولاد الشعب؟ mais ولاد ولا نتعاون مع ولاد مراكش كون غاديين من جيبهم، ولكن هما كينكس ليك جايباهم وداك اللعيبات، يعني من حقي. فين هو المشكل؟ ياك ماشي عيب. لا بلاتي ياك ماشي عيب. لا ماشي عيب. نقول لك علاش ما مشيتش، حيت لا شوف قلت لهم خلصوني وما يقولوا لي. صاحبي اسمع صاحبي، شا عندي application ديالي فيها البركة، ما محتاجش لهادشي. راك عارف. ما جاوبتينيش هذا السؤال. انا نجاوبك. انت كنتي لا اسمع انا لا نجاوبك، لا خاصني نجاوبك على هذا الجواب اللي قلتي، واقسم بالله لا كذبت ولا خرجت من فمي كذبه وحده، بيت ربي يطيرني مزيان. الله يحفظك. الله لا ينطير. عيطوا عليا زيتونه السلام وعليكم السلام، قلت لهم كذا بخير، قال لك جيب لنا نهضروا معاك، قلت لهم مرحبا. فهمتيني؟ او بعدا اول مرة هضرت على الزيتونه في ال live فاش كنت انا وياك، عاوتاني جبدتيني ما عرفتش مع تجبدني بكثرة ما تجبدني وليت تنسى، حيت كل stream تتبيكي عليا، لما بيكيتي عليا بلا هضره تدير شي حركة مع تنسى بزاف. ديما انا نبقى وراك ديما. المهم هادشي اللي كاين، باقا بخليك حاقد ماشي مشكل، القافلة تسير والكلاب تنبح ماشي مشكل. المهم وفاش مشيت وفاش الثقافة كما غاداش الثقافة غادية هي عندك انت في بالك راه باينة غادية بالبركة هادشي اللي كاين. المهم فاش مشيت عندهم للزيتونه دويت مع السيد عاد FC زيتونه صافي سير. المهم مشيت انا ل FC زيتونه، تلاقيت مع يوسف هو مول الفرقة السلام، شرحت انا وياه، كانوا قابضينهم واحد l'agence، هذوك l'agence كانوا جايبين واحد الدري فهمتيني، كانوا جايبينو باش قال لي بغا يدير كيك عاونو كذا، دوك l'agence اللي هما اللي داوك عند زيدان اللي كانوا مع زيتونه. لا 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 زيدان مشيت عنده انا على قبل الاستاذ اديداس فهمتي. هذوك انا زيدان غادي عنده بركنا ساعد وينا اش بان لك غاديين على شي حاجة قديمة. اش بان لك نطلع شي واحد من زيتونه وتسمع بانه la loge تاع زيدان داوك ليها سويتش، هما اللي داوك. لا شوف انا ما داني عند حتى شي واحد. زيدان عندي معاه projet بانه غيجي غيفتح جوج فروع في اديداس، جوج فروع ديال اديداس في المغرب يتحطوا هنا. زيدان ما داني عنده حتى واحد. عشان نقول لك علاش، ايوا لا انا تنهضر حيد. حيت دابا انت تتسول انا تنجاوب، normal انا نهضر. لا، حيت عرفتي انا نسكت يلاه دوي. انا خذ راحتك. حيت دابا عرفتي اش درتي ليا قبيلة، سولتك على ذاك ال plan ديال انت كتقول لي علاش ما ديتيش بنادم والشعب وكذا. vrai. الكينغز ليغ. vrai. ما تقدرش. ياك باش تعاون ولاد الشعب. انت تقول لي هذا قال هذا قال. خليك فادي، خليك فادي. انا تندوي معاك بالدليل. خليك فادي. وشوف اكبر، شوف بلاش اكبر دليل. خليك غادي معايا. اسمع اكبر دليل. شوف اكبر دليل عجيبا من بعد، ماشي دابا. شي بالنسبة ليا ياك قلتي فرقه فاروق غندخلكم، وانا شي اللي ما دخلتش فرق فاروق. لا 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 فاروق اخويا، فاش طلعتو ديك النهار في ديسكورد، فاش طلعتو في ديسكورد ولا طلعتي جوج المرات، لا هزيتي يدي، هزيت يدي اللي باغي كينغز ليغ يمشي ليها ويمشي يجيبها. ال contrat حبيبي، سنيتي contrat، حتى شي مغربي ما يدخل من مورايا. بغيت نقول لك علاش، شوف راه مستحيل، راه مستحيل اصاحبي. انا عاود نقولها لك هذه وخليها في مخك. راه والله ما نقدر انا نقول الكينغز ليغ كاملة ما تدخلوش فرقه مغربية، راه مستحيل اصاحبي، هذه راه ما كايناش. هيا كمل لينا انت، كمل لينا. نقول لك علاش. انا نقول لك حيت انت عارف شي بان انا نعطيك مثال، مشاو ثلاثة الفرق. كمل لينا علاش قلت لي مخلصوني، علاش قلت لي انا نقول عليهم خليني ندوي معاك زربان مالك، حيت كتبقى تدوز المواضيع. انا ندوي معاك على كل شيء، حيت انت في بالك عرفتي بانه كاين. انا تنهضر معاك بلا logique، ما تنجيبش نبقى هذا قال لي، تندوي معاك بلا logique. لا انا مرتاح، انا وشوف ليك تعرفوا مرتاح، انا مرتاح. عامل لي الدير. المهم اسمع، اش بغيت تقول شي حاجة بسير بركك شي باش تقول. لا ما نخليك. OK شوف عامل البركة. كمل. تا البركة تاعي بتاعي. المهم ما تفهمش في هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. دابا خصني ترى ندير بحال هكا وندير بحال هكا، زعما راه مرتاح. شوفوا لي مرتاح. يلاه هزيتي ركبتك وهبطتي عاوتاني. راه مرتاح، انا راه مرتاح. نزلكم شي. انا يلا كمل اخويا، يلا زيد. عرفتي بانه كينغز ليغ مثلا، انا مشات فرقه فاروق ومشات زيتونه والفراقي، وفرقتك مشيتي وتتفرجوا فيك الناس، وفرقتك تقصات. هذوك الناس اللي تتفرجوا اجي يقولوا راه باقية فرقه مغربية اخرى اجي نتفرجوا فيها. ماديات وارقام. ما عنديش مشكل، ما عنديش مشكل. ومن عندك مشكل علاش سنيتي ال contrat مع بيك على l'exclusivité؟ دابا مسيني معاهم حتى contrat صاحبي، راه contrat وحده ديال انا معاكم، اما ديك ديال شي فرقه مغربية ما تزادش، راه هما اللي ما باغينش يزيدوها صاحبي. وما دابا نتوما واش باغيين ترجعوا بنادم خير؟ واش نطلع لكم بيكي هنا ياكدها؟ ما كرهناش نطلع لكم بيكي. طلع بيكي. يا عندك تعاود تفقس. لا والله ما تفقس، ولكن شوف صيفط شي message، صيفط تمام. هاني خذ راحتك الله يسهل عليك. مسكين باغي يشوف. شوف والله يا خويا ما دير شي حاجة اخويا احمد وقول قلتها، عقل عليها. والله ما دير شي حاجة في حياتك، عقل عليها. شوف وقول قلتها، والله حتى غتبقى غادي ما حد غادي يراجع باغي يديرها، بس زعما من يدير شي حاجة يقولوا لي راني قلت ويقطعوها وفي الريلي. قرشت انا خايب. لا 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 هذيك هاي هذيك ما ننساش خير. شي هذيك انا حقود، انا حقود. هذاك الفيديو شي داك الفيديو اللي درتي وكذا، وتا الدراري كاملين مشيت حتى بعدا، راه كاع الدراري الله يحفظهم داروا هذاك، راه هو اللي باقي مخليك بعدا شوية منفسك على ود داك الفيديو، حيت كنتي درتي فري الياس وكذا وكذا منك من الدراري خوتي كامل. لا بلاتي انا تنهضر غير بالدليل، ما تنهضرش من فراغ بحالك. شوف شي القران اذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. عرفتني الدليل؟ انا تنهضر بالادلة، انت تدوي من فراغ. قال لي قالوا تدوي باش تدوي. لا حيت انا كندوي راه بنادم هنا من الوجه من الهضرة كيعرف واش الدليل راه ماشي بالدليل. l'objet راه بنادم ما يقدرش يعرف l'objet حيت مدركو بنضادر، حيت نضادر حيت لا هادو الشيء هادو التحركات شي اللي كديرها الكاشوش. كاينين واحد ما فهمتيهاش حيت كاين واحد اللعيبات كيتسماو زعما كتقرا بنادم كتقرا ليه التحركات ديالو، كتقراه واش مرتاح ما مرتاحش، فهمتي؟ بلا ما تجبد لي دليل. انت دابا ملي بادي واتحاد راسك في التليفون احمد. لا بيجبد لك واحد اللعيبة باش طلعنا في الديسكورد، ملي طلعنا في الديسكورد بعدا ما خصناش معاك الهضرة. اسمع بلاتي قلتي لي الزيت بالبط ما عرفتش كي قال لها. اسمع الزيت للوز هبال ولا ما واش تعرفي انا راجل عليك باش ما بيتي راجل عليك. عاوتاني راجل عليك راه هي علاش؟ حيت انا صيفط message للدراري تنقول لهم هذاك السيد حشومه عنده كينغز ليغ الله يسهل عليه ولاد مدينتي. تا صيفطتي الاخرين الفيديو حيت هذاك خونا ناض لك، حيت تجرأتي وقلتي واحد اللعيبة على مراكش راك عرفتي، تجرأتي زربتي. لا ما عندي ما نجرب سكت وغادي لا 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 لا، حتى واحد ما عنده الحق يتجرأ ينوض لي. انا راه في بلادي ومدوز فيها جمرات الحبس بوت نبت هنا. الله يسهل عليك اخويا، الله يسهل كيفاش ناض لك، الله يسهل عليك. شكون ينوض ليا؟ حتى واقيلا حتى كتخاف. شوف شوف شوف، اللي بغى ينوض ينوض. انا خويا تنقفقف، سمح لي تنحترم انا خويا داكشي، انا بالرجوله بعيد. انا كنحترم داكشي ولكن بنادم يحترمنا، حتى انا راه كنحترمهم ويحترمونا. وعلاش انت على احترمتي فاش قلتي مراكش قلتي على هذاك الكلمة احترمتيها؟ لا لا، دابا هنا نصحوا المشكل. دابا انت قلتي لي انا راه مدينة، وانا نقول لك حتى كون كنتي مدينة غتكون مدينة ديال البكايه ومدينة حاجة ديال الطيط ومدينة ديال الطيط ومدينة ديال الطيط. انت هزيتي داك الفيديو قطعتيه قلتي شوف اش قال على مراكش. غنقول لك واحد القضية، واش عندك دليل؟ انا قطعت الفيديو ودليل، دليل ملموس ماشي دليل شفوي، الدليل حيت الا جينا نكملوا على هضرتك اللي دخل المحكمة وقال شي حاجة. ما خاصناش نقولوا ملموس، ما خاصناش نقولوا ملحوظ. ملحوظ ملموس ماشي مشكل، ملموس هي تيتقاس. فاش تنقولوا ملموس تقدر تقيسو بيجي ملحوظ. محطوط. عندك شي دابا تضحكنا. غنديروا لا programme حتى ما كيضحكش، هادشي راه كينقص من الوعي ديالك. تقول عليا انا هرقاوي، انا هرقاوي في الانترنت وفي اللغة الفرنسية والانجليزية، ولكن واعر عليك في العربية وداك الشيء. نفرعك في اي حاجة، في اي حاجة، فوت l'anglais و français، نفرعك في اي حاجة. طريق القاري في اي حاجة اخرى نفرعك فيها، oui اي حاجة اخرى. طريق القاري باش تفرعني. انا حدي حد quatrième خرجت. الله يستر. حيت ما بغيتش نكمل. بيطلق عليا داك الشيء تاع الكتب، انا قريت هذا الكتاب وكذا. لا ما قاري لا كتاب لا والو اصاحبي، انا قلت لك مشينا صدام حسين وقطع الواد، نظرية تسلا خصو يهرس الباب. هذيك شوف، هذيك تقدر تكون واقفة مع شي دري ودربكم بحال هكا حتى هو واعي وبخير تستافد منه، واحد اخر يستافد منك. الاستفادة هذه ماشي واستافد اخويا مني. نوقف انا مع الدري صاحبي الحياة، تجارب الحياة، لا باينة تجارب الحياة، لا باينة تجارب الحياة باينة. كاين انا بعدا اللي شفت انا اللي استنتجت واللي شاف بنادم، هو قلتي لي 4 اللعيبات حتى وحده منهم ما اقسم بالله كاملين كاينين. دليل معنا باقي عندك دليل؟ انا لا، ما شي حوايج ما نقدرش نعطي فيهم دليل. بحال نهار فاروق صونا ليا قال لي راه كذا، هذه نهار عمر كدوي حدا هو بارك حدايا، نهار كذا، داك الشيء كاين، فهمتي؟ كاين داك الشيء كاين. عطيني دليل نسكت، عطيني دليل والله حتى نسكت. ما كاين شي حوايج ما عندكش، كاين شي حوايج ملي كيتقالوا على بنادم راه منو كتبان لك. ما عندكش انت والله حتى هاد الهضرة كاينه. نقول واحد القضية، انا عاود نورك عليك. انت سمعت؟ مرحبا حبيبي. علاه انت كون عندك الدليل؟ انت جبتي لي والديا وتنلحس وتنبكي، بيخفى عليك توري الدليل باش تضحك عليا دوك البراش. لا كنت داكشي باين في الانترنت، راه باين في الانترنت. راه داكشي انا بينتو، داكشي بينتو غلط وقلت بنادم غلط. لا ويلي الحيس وداكشي تا هو باين. انا هذاك stream في نيمو، هذاك ما كنتيش حاضر اللي ضربت فيه 40000. حشومه الصراحة. علاش بينتو؟ عندك الحق، ضربت داكشي علاش جيتو هنا تلفتو. هادشي اللي كاين. تنضرب 40000 في نيمو بالبوتات عندك. هذيك معروف، هذيك راه انا كنت مشيت من الانستغرام، هذيك اللعينه مشيت ليها شحال كنت كنطلع 80، داروا لي 80000. انا من الانستغرام كنطلع 1000، مشيت حتى هذيك ما تحسبش داكشي. عندك الحق، عندك الحق، عندك الحق، عندك الحق، عندك الحق، عندك الحق. mais دابا كاين شي دليل، كاين شي دليل، عندك شي ادلة؟ علاش نجيب لك ادلة؟ علاش شي تتقول زعما ادلة؟ لا هادشي اللي قلت والله حتى كاين، ما محتاجش نجيب لك دليل ولا والله حتى كاين كامل بالله. باش عرفتيه كاين؟ حيت انت قلتيه. حيت صونا ليا فاروق قال لي تكيس عليه شوية، قال لي راه صونا ليا في واحد l'état، قال لي ديال والله حتى الدري صون جيب لنا فاروق. يتقلق والله حشوم والله، وقالها والله ما نتقلق اقسم بالله. والله حتى كنت غادي حدا سيدي بوزيد وصونا ليا قال لي الله يعطيني شي كسيد. شوف والله حتى قال لي عمر حتى هو كان كيفطر معايا في الدار، كان كيفطر معايا وتصوني لي. انا شوف شي كاع هادشي اللي قلتي جيب لي غير دليل. ها انا تنتسنى، انا معاك. كي غندير تنجيب لك دابا دليل مع فاروق؟ دابا فاروق ينصوني لي يطلع دابا يقول لك هادشي كاين، راه ما يمكنش. ها انت جيب لي دليل يطلع فاروق يقول لي اودي اللي درتي هو اللي درتي صافي. واش بصح كنتي تعصبتي، كنتي صافي وصلتي l'état ديال قربتي. جيب لي فاروق يقول هادشي بفمو، راه قلت لك دير حتى الله يسر، دير حتى شي نهار غنطلق منك، حتى شي نهار تولي منتحر وتولي لاصقه فيا هاد اللعيبة هادي. والله حتى تديرها، اقسم بالله تديرها اخويا هذاك سي محمد. والله يا خويا حتى قال لي فاروق، قال لي راه صونا ليا مدمر، قال لي ديال بصح، قال لي راه غيموت، قال لي الله يحفظك راه، قال لي راه حيت انا داك الشيء اللي شفت راه يقدر الله يسر يقدر. عيط لينا الفاروق يقول لنا هضره عادي، ما قلت لك والو. ما يقدش يقولها، ما يقدش يقولها، والله ما يقدش يقولها. يعني ما كاينش شي دليل باش نتيقوا. لا كاينه، ما كاينش دليل، ولكن حيت قلتي انت اولا باش تكذب على الدراري باش تبين. لا حد قال لي فاروق، حد قال لي فاروق، اقسم بالله تقال لي، اقسم لك يمينا تقال لي. وراه حتى انا قال لي واحد، حتى انا شوف قال لي واحد، يلاه عاقبي. ايوا خليني ندوي. هذه راه قويله كنت تعيق بها. لا راه ضحكه فوق الخاطر. شكون كنتي ذكي والله تتعيق بها قويله. شوف غنقول لك، انا راه قال لي واحد الدري، انا قال لي واحد الدري راه في كينغز ليغ سنيتي واحد ال contrat وسد الروبيني على بنادم، فين هو الدليل اخويا؟ راه حتى انا عرفتي اش تقول للدري، عرفتي اش تقول لي؟ قول لي راه داك راه هو الواعر، هو اللي جاب كينغز ليغ، من حقه سيروا ديروا بحالو يا ضروري خصو يسب بحالو. فهمتي؟ كنت صحيبها. قول لهم سيروا ديروا بحالو، قول لهم نتوما كتشوفوا شي واحد باغيين خبزه، ديما الخبزة تبقى تجي حتى لعندكم باش كيك تنساو الخير، كينغز ليغ تنساو الخير. قول لي سيروا ديروا بحالو الواعرين. عندك الحق، نتوما باغيين تجيبوا والو، باغيين تبقاو مربعين يديكم تجيكم الخبزة حتى لعندكم. سير تقاتل على شغلك. حنا راه بيكي راه جاب طائره خاصة، حنا راه دوزنا روينه على ديك كينغز ليغ. قول لهم هذاك الدري واعر مسيني contrat حتى فرقه ما تدخلوا نقولوا حنا كاع يلا سيروا ديروا بحاله. سير تجيب. شوف نقول لك واحد القضية، انا راه بطوله اخرى اكثر من كينغز ليغ راه كانوا عطاوني 500 مليون ديروا له. علاش ذكرتي فاروق؟ دوي معايا، انا اش دار لك فاروق؟ لا راه انت فاروق تا هي اللي دايرين هذا الشيء زعما ديال دابا رحله. شوف انا راه عايق بهاد القوانين. خليني ندوي سير جيب يا حبيبي. دابا انت دابا كنتي دابا تقول رحلتي من فاروق وهضر معايا وقال لي بغيت ننتحر، الى رحلتي انت وفاروق دايرين هذا الشيء. قال لي لا حيت هذا ال plan هذا ديال الجهد وهذا ال plan ديال الفراقي وكذا، اما انا فاهم هذا الشيء. راه شهرين انا درستهم ومشيت سولت وقالوا لي الياس حنا بغيناك انت، حنا راه مهما جينا للمغرب ككينغز ليغ راه بغيناك انت، حنا راه ما باغينش واحد، بغينا واحد اخر راه نمشيو عنده، حنا نتسناوك حتى تجي عندنا تقول لنا جيبوا هذا. mais علاش ذاك النهار طلعتي للديسكورد وكذبتي عليه وقلت لي انا نعاونك وكذا، ودابا تتسب فيك؟ اللي باغي يكذب اخو احمد غيطلعوا للديسكورد وغيكذب عليه قدام الناس. راه جبتيه جوج، راه طلعتيه جوج المرات ماشي مرة. المرة الاولى على غفلة، والمرة الثانية درتها معاك، قلت لي حتى باش تعرفني انا راه كذا، هما الناس غيشوفوك، وقلت لي عطيني واحد 3 ايام. مني سولت قالوا لي اخويا الياس حنا باغينك انت، لا ما بغيناش هذا ولا فهمتي. هذا الشيء اللي كاين اخويا احمد، والله انسى هاد الفكرة ديال contrat ما contrat، هذه راه ما كايناش، هذه والله ما كايناش. والله يسالك حتى شي نهار تمشي دير بيلانتي تما وتتصور مع بيكي. انا الحمد لله، شوف انا الحمد لله مشيت لباير ليفركوزن وتنعيش، وشوف تنعيش داكشي اللي مكتب ليا سيدي ربي في حياتي راجل. راه حتى حنا الحمد لله يا ربي الدوامة. هذيك اللي ضراتك وانا 6 شهور ما دواتش، والي 7 شهور هرب من ال recherche. وولد جيجي، وولد جيجي راه باك جيجي، خليني ساكته. ولد جيجي، وولد جيجي، ودجيج، ودجيجي، وولد جيجي، خليني ساكت. وولد جيجي، ولقط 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 ولقط، واللي عنده اختو هند تمشي للامارات، واللي عنده اختو هند. انت عندك حقيقة ما نقولهاش لك، انا ما عنديش. واخو كارول سماحة، واخو كارول سماحة، واخو كارول سماحة، هادشي اللي كنتي باغي. وولد الكيد واللي كيعاود. واخو كارول سماحة، والقط والملقط، واخو كارول سماحة، واللي كيدخل، واللي كيدخل واش كيديروا، واللي كيلحس الزبوبه. هادشي اللي كاين. عندك الحق، قوة، واللي مدوز امو بصوت كارول سماحة، كارول سماحة، مغنيه لبنانية. كارول سماحة، كارول، خو كارول سماحة. احمد والله اخويا ندير اللي درت، اقسم بالله ما نقد ندير داكشي اللي درتي. انا قبيلة راه فيا من بعد منك وزعما راني ربحتك. انا راه باغي هاد احمد، انا باغي كوكا، باغي تفوج تضحك عايرني. لا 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 لا، انا ما بيتش هادشي، عندي والديه وعندي محيط. افهمني، انت موسخ لك موسخ، ما بيتش والله ما يخلف على سويتش، سويتش هما اللي داوك.